السلام عليكم ورحمة الله وبركاته طلبة وطالبات الصف الأول الثانوي، أهلا ومرحبا بكم في حلقة جديدة. معاكم مستر طه البنا من قناة إيزي إنجليزي. النهاردة إن شاء الله إحنا مع يونت 1 بارت 1، أول حلقة إن شاء الله في المنهج. الوحدة اللي بعنوان getting away. ومعنى كلمة getting away لو إحنا هنترجمها ترجمة حرفية هيبقى معناها الذهاب بعيدا، لكن لو إحنا أخدناها بناء وطبقا على المنهج والهدف من الدرس ممكن نقول القيام بالرحلات أو البحث عن الترفيه، وده طبعا روح اللغة اللي احنا بنتكلم عنها. تعالوا إن شاء الله نبدأ على طول زي ما احنا متعودين مع دعاء المذاكرة. اللهم إني أسألك فهم النبيين وحفظ المرسلين والملائكة المقربين، وأن تجعل ألسنتنا عامرة بذكرك وقلوبنا بخشيتك وأسرارنا بطاعتك، إنك على كل شيء قدير وحسبنا الله ونعم الوكيل. ونقول بسم الله. نبدأ إن شاء الله مع reading text اللي عندنا. ecotourism is this the future. يعني إيه ecotourism؟ ecotourism هي السياحة البيئية، وبيسألني سؤال في العنوان: هل هذا سيكون المستقبل؟ عايز يقول لي يعني إن هل يا ترى مستقبل السياحة في العالم كله هيتوقف على أو هيكون عبارة عن سياحة بيئية؟ طيب، بادئ التكست what is ecotourism؟ ما هي السياحة البيئية؟ بيقول لي ecotourism is about providing holidays to places which are often endangered and isolated. طيب، بيقول لي السياحة البيئية هي عبارة عن تزويد أو تجهيز أجازات أو عطلات إلى أماكن التي تكون often endangered يعني مهددة بالخطر غالبا، أو يعني بلاش أو لأن هو كاتب لي and isolated معزولة. The holidays are designed to have a limited impact on the local environment and to educate tourists about conservation. خلي بالك دي مش conversation، لا دي conservation. طيب، عرفنا يعني ايه ecotourism السياحة البيئية، وهو قال لي ان احنا هننظم رحلات الى اماكن مهددة بالخطر واماكن معزولة. تمام، الاماكن دي طبعا فيها طبيعة، يعني فيها مناظر جميلة عشان اصلا الناس تروحها يعني. فبيقول لي ان الاجازات دي او العطلات دي مصممة to have a limited impact، ان يكون لها تأثير محدود on the local environment على البيئة المحلية and to educate وعشان نعلم السياح tourists about conservation عن الحفاظ على البيئة. conservation يعني الحفاظ على البيئة. خلي بالك تاني بكرر، دي مش conversation، لا دي conservation. تمام. Egypt is developing ecotourism to protect the environments along the Red Sea coast. بيقول لي إن مصر دولة من ضمن الدول اللي بتطور develop، ده الفعل في الأصل، إنها بتطور السياحة البيئية لتحمي البيئة بطول أو بمحاذاة ساحل البحر الأحمر، لأن في أماكن طبيعية كتير هناك. Tourists can stay in hotels. السياح يقدروا يعيشوا أو يقيموا في فنادق built مبنية of environmentally friendly natural materials. من الفنادق دي مبنية من كلمة environmentally friendly يعني صديقة للبيئة، natural وطبيعية، materials يبقى خامات صديقة للبيئة وطبيعية. يبقى الفنادق دي مش هتتبني بالطوب والأسمنت والكلام ده، تمام؟ تتبني بقى بالخوص أو اللي احنا بنقول عليه البوص. تبقى عبارة عن خيم صديقة للبيئة، إن أنا مش هضر بالمكان وأبني حاجة ثابتة وأضر بالحيوانات اللي موجودة هناك. When tourists go diving عندما يذهب السياح إلى الغوص they are taught بيتم تعليمهم how to avoid كيف يتجنبوا damaging إن هو يتلف the fish البيئة السمكية يعني، أو يتلف المكان اللي بيعيش فيه الأسماك and keeping the special coral reef أو coral reefs safe ويحافظ على الكورال ريفس يا جماعة اللي هي الشعاب المرجانية، ويحافظ على الشعاب المرجانية بشكل آمن، يعني تبقى آمنة، عايزينها يحافظ عليها بشكل آمن، ما يغيرش فيها. لأن في سياح لما بينزلوا في سياحة في البحر الأحمر بيقطعوا أو بيقصوا بعض الكورال ريفس وياخدوها معاهم على أساس إن دي يعني حاجة very precious، يعني حاجة ذات قيمة عالية جدا مش بيلاقيها في أي مكان.
ويبدأوا يعملوا بيها الحلي، يعني يعمل بيها سلسلة أو يعمل بيها ميدالية أو حاجة بحيث إن هو يحتفظ بيها يعني. طبعا الكلام ده غلط، فاحنا بنحاول نعلمهم قبل ما يختصوا إن الكلام ده نحاول نحافظ عليه، ودي بيئة طبعا طبيعية خاصة ببعض الأسماك وبعض الحيوانات، وهي أصلا كشعاب مرجانية نفسها ما ينفعش إن احنا نبوظها. تعالوا مع بعض نستكمل باقي الريدنج تكست. Madagascar is famous for its ecotourism. مدغشقر مشهورة بالسياحة البيئية عندها and wants to protect its ecosystem. وعايزة تحمي النظام البيئي بتاعها. ايه النظام البيئي ده؟ The animals and plants in its environment. الحيوانات والنباتات اللي بتعيش في البيئة عندك، هو ده النظام البيئي بتاعك. 80% of the animals 80% من الحيوانات and 90% of the plants و90% من النباتات that live there اللي بتعيش هناك don't exist anywhere else in the world. مش موجودة في أي مكان آخر في العالم في مدغشقر. يعني الحيوانات والنباتات اللي موجودة في مدغشقر، طبعا 80% من الحيوانات و90% من النباتات اللي موجودة في مدغشقر مش موجودة في أي حتة تانية في العالم. على سبيل المثال ليمرز. يعني ايه ليمرز؟ القرد اللي قدامنا ده اللي هو هم بيقولوا عليه قرد الليمور، فهي بالانجلش ليمرز. فور اكزامبل ليمرز فور اكزامبل يبقى قرود الليمور على سبيل المثال only live in Madagascar، هي بتعيش فقط في مدغشقر، مش لاقي في اي حته تانية بالمنظر ده. طيب نشوف الجزئيه الثانيه. The Galapagos Islands، جزر Galapagos in Ecuador اللي موجودة في بلد مشهورة جدا اسمها الإكوادور are famous for the unique animals، مشهورة بالحيوانات الفريدة such as the giant turtles، مثل السلاحف الضخمة which live there اللي بتعيش هناك. Ecuador makes sure، كبلد يعني إكوادور بتتأكد that tourism إن السياحة is sustainable، سياحة مستدامة يعني بشكل مستمر، في نفس الوقت بنحافظ على البيئة. Only a limited number of people، فقط عدد محدود من الناس، هو هيفضل مستمر ولكن عدد محدود can visit the islands، يقدر يزور الجزيرة أو الجزر دي each year، كل سنة، مش أي عدد وخلاص. So the animals، لذلك الحيوانات and the environment والبيئة are safe، تبقى آمنة أو تفضل وتكون آمنة. طيب The Komodo National Park in Indonesia. كومودو ده اسم حيوان مشهور جدا واحنا عارفينه، ده اللي طلع في رامز كان عامله في رمضان من ضمن الرمضانات اللي فاتت، كان حيوان الكومودو او الكومودو دراجون زي ما احنا بنقول. ففي حديقة في اندونيسيا، لان احنا بننطقها اندونيسيا او اندونيشيا بالانجلش، فعشان كده نخلي بالنا اندونيسيا بالعربي. The Komodo National Park يبقى حديقة كومودو الوطنية في أندونيسيا is a popular ecotourism destination، هي وجهة مشهورة جدا للسياحة البيئية. Much of Indonesians endangered wildlife، معظم الحياة البرية التي تكون في خطر في أندونيسيا موجودة هناك including the Komodo dragon، شاملة أو مشتملة على الكومودو دراجون. يبقى الكومودو دراجون واحد من ضمن الحاجات، يعني كلمة include لما بيجي بعدها جزء من الكل، وده هنشرحها إن شاء الله كمان شوية. فبيقول لي including the Komodo dragon، شاملة الكومودو دراجون. يبقى الكومودو دراجون ده واحد من ضمن الحياة البرية اللي موجودة هناك واللي في خطر. can only be found here، تقدر تجدها هنا فقط في الكومودو ناشونال بارك. The National Park، الحديقة الوطنية دي is also famous for، هي مشهورة ب its beach، الشاطئ بتاعها with pink sand، باللون الوردي، الرمل الوردي. الرمل الوردي ده جه من يعني أحد المعلومات اللي عندي إن بعض الكائنات البحرية اللي موجودة في المكان ده لما بتموت بتفرز اللون الوردي ده، فالمية بتطلع اللون الوردي ده زي نوع من انواع الحبر كده على الرمل، فده اللي بيدي الانعكاس او بيدي الشكل اللي احنا بنشوفه ده، وبيبقى رمل طبعا لونه مميز جدا، مش رمل اصفر او بني، لا بيبقى لونه بينك. طيب تعالوا مع بعض نشوف الجزئية اللي جاية.
listening text عندنا جزء سماعي وبيبقى طبعا مش موجود في الكتاب، المفروض انه السي دي او الشريط، بس طبعا دلوقتي معظم الحاجات بتصدر بسي دي. المفروض طبعا ان التيتشر او المدرس اللي عند حضرتك هيشغله في الفصل. تعال نشوف speaker 1 و speaker 2 بيتكلموا. last summer I decided not to go on holiday to Greece. الصيف اللي فات انا قررت ان انا ما اروحش اجازة لليونان with my friends مع اصدقائي but to do something different، ولكني اردت ان افعل شيئا مختلفا. فسبيكر 2 المتحدث رقم 2 بيقول له so where did you go؟ رحت فين؟ فقال له well حسنا as I am studying biology، بما اني انا بدرس علم الاحياء I thought I'd go to Indonesia to find out more about the orangutans there. بما ان انا بدرس biology اللي هو علم الأحياء، فأنا فكرت في إن أنا أذهب إلى أندونيسيا لأستكشف أكثر عن إنسان الغاب orangutans اللي هو إنسان الغاب هناك. So لذلك I booked a holiday، أنا حجزت أجازة أو عطلة أو رحلة with an ecotourism company مع شركة سياحية خاصة بالسياحة البيئية and went وذهبت to بورنيو وذهبت إلى مكان اسمه بورنيو. سبيكر 2 قال له what was it like؟ كيف كانت؟ اوصف لي بقى. قال له a bit of disaster، يعني شبه كارثية. يا ترى إيه اللي حصل؟ although على الرغم من I did love the rainforests، أنا بحب وبعشق الغابات المطيرة. when we go to Jakarta، لما ذهبنا إلى جاكرتا we caught an internal flight، أنا لحقت برحلة جوية داخلية. هنقول عليها internal flight، يعني أنت بتسافر داخل الدولة، رحلة طيران ولكن جوه الجولة جوه نفس الدولة، زي ما أنت مثلا بتسافر من القاهرة لأسوان، من القاهرة لشرم الشيخ بالطيارة. to بورنيو سافرت برحلة داخلية من جاكرتا. got to Jakarta، وصلنا إلى جاكرتا. we caught an internal flight to بورنيو، ذهبنا إلى بورنيو بالطيارة. but my luggage، ولكن الأمتعة بتاعتي يعني الشنط والحاجات الأغراض كلها اللي أنا واخدها معايا never arrived، ما وصلتش معايا، ما طلعتش الطيارة ووصلت خدها أو لقاها في المطار. so I had to buy new clothes، أنا اضطريت إن أنا أشتري ملابس جديدة. the next morning، الصباح التالي، يبقى دي أول مشكلة هو وقع فيها، تمام. the next morning we took a boat، أخدنا مركب up the river في النهر to the orangutan center، إلى مركز إنسان الغاب. هيضطر يسافر عن طريق النهر. طبعا كلمة مركب مش شرط إنه مركب صغير، تمام، عشان بس نكون واضحين. and while I was leaning out، وبينما أنا كنت بميل بجسمي، كلمة lean out يعني يميل بجسمه، يسند يعني على طرف المركب ويبدأ يميل بجسمه of the boat على طرف المركب to take photos عشان اخد صور. I dropped my camera، وادي تاني مشكلة، وقعت الكاميرا بتاعتي في النهر. تعالوا مع بعض نستكمل باقي جزئية الليسننج. Speaker 2 هيقول له oh no did you manage to get it back؟ هل قدرت، هل تمكنت، manage to معناها يتمكن من، هل تمكنت من ان انت ترجعها الكاميرا طبعا اللي وقعت منه؟ فسبيكر 1 قال له no way، لا محالة، مش هقدر خلاص ما قدرتش. the river is really deep، النهر حقا عميق، مش هقدر اجيب الكاميرا. so I just had to leave it، اضطريت ان انا اتركها. but I was very annoyed، لكني كنت متضايق جدا. but at least، ولكن على الأقل I had my phone، معايا التليفون بتاعي هاخد بيه صور وخلاص. it took 2 days، أخدت مننا يومين، عشان كده أنا قلت إن مش شرط المركب تكون صغيرة، ممكن تكون مركب مجهزة كبيرة. خدت مننا يومين to get to the center، إن احنا نوصل للمركز. مركز إيه يا جماعة؟ مركز خدمة ورعاية إنسان الغاب، ما ننساش اللي هي orangutan center. So while we were sitting، بينما احنا كنا جالسين on the boat في المركب أو على سطح المركب يعني، the guide told us all about the orangutans. الجايد اللي هو المرشد السياحي اللي معانا اللي كان على سطح المركب معانا قال لنا كل شيء عن إنسان الغاب and what the conservationists are doing there، وماذا يفعل المهتمين بالحفاظ على البيئة. احنا أخذنا طبعا conservation اللي هي الحفاظ على البيئة، فالكلمة اللي قدامنا دي conservationists اللي هم المحافظين على البيئة أو المهتمين بشؤون البيئة يعني.
It sounded really exciting. كان الأمر يبدو بالنسبة لنا مثير للاهتمام يعني. When we arrived عندما وصلنا the guide introduced us to المرشد قدمنا إلى إنك تقدم شخص لشخص فإحنا بنقول introduced us to قدمنا إلى the people working there إلى الناس اللي هم بيشتغلوا هناك. And then وبعد ذلك we had dinner تناولنا العشاء. Speaker 2 قال له what was the food like كيف كان الطعام وصف لي الطعام هناك كان عامل ازاي قال له it was mainly rice and vegetables كان في الأساس عبارة عن رز وخضروات but they were very spicy لكن هم كانوا حارين جدا يعني عليهم توابل كتير I don't like spicy food وأنا ما بحبش الطعام الحار ده so I only ate the rice عشان كده أنا أكلت بس الرز by the end of the week وبنهاية الأسبوع I was eating the vegetables and fish كنت باكل الخضار والسمك though على أي حال ليه بقى as I was so hungry لأني طبعا كنت بجوع جدا إن هو ياكل الرز بس ده مش هيشبع فسبيكر 2 قال له well I am glad to hear you're not such a fussy eater anymore أنا مبسوط جدا إن أنا أسمع إن أنت ما بقتش شخص يعني عارفين fussy eater ده اللي هو الشخص اللي بيحس منمق قوي في الطعام مهتم قوي بكل تفاصيل وحاجة في الطعام فإن مش هاكل أي حاجة فهو بيقول له أنا خلاص يعني سعيد جدا إن أنت ما بقتش شخص منمق قوي في الطعام بالشكل ده وبقيت تاكل أي حاجة يعني What did you do every day؟ ماذا فعلت كل يوم؟ كنت بتعمل إيه بقى كل يوم؟ تعالوا مع بعض نستكمل الجزئية دي في السلايد اللي جاي. Speaker 1 رد عليه وقال له We got up at 6 every morning as that is when the sun rises. كنا بنقوم الساعة 6 الصبح كل صباح وده الوقت اللي كانت بتشرق فيه الشمس. Had breakfast نتناول الفطار and then trekked into the forest بنتمشى في الغابة كلمة trekked يعني يترجل أو يتمشى في الغابة وبيكون في صعوبة طبعا في المشي لأن الأشجار وكده. To learn about orangutans عشان نتعلم كل شيء بخصوص إنسان الغاب from the people من الناس who were looking after them اللي كانوا بيعتنوا بيهم. فقال له did you feed them هل أطعمتهم هل أطعمت إنسان الغاب فسبيكر 1 قال له no they're wild animals not pets هم حيوانات متوحشة مش حيوانات أليفة we just observe them احنا كنا بس بنراقبهم made notes يعني بناخد الملاحظات بتاعتنا and took photos ونلتقط صور ليهم طبعا لإنسان الغاب we also learned about other animals احنا كمان اتعلمنا بخصوص حيوانات أخرى birds and insects طيور وحشرات in the rainforests في الغابات المطيرة دي unfortunately لسوء الحظ at the end of the first week بنهاية آخر أسبوع أو بنهاية أول أسبوع لأن هو أنا بيقول لي at the end of the first week بنهاية أول أسبوع a spider bit me يبقى اللي حصل إني حشرة من ضمن الحشرات اللي هي العنكبوت قرصتني لدغتني while I was sleeping بينما أنا كنت نايم and my arm swelled up ودراعي تورم كلمة swell up يعني يتورم دراعه تورم بقى وارم جدا وطبعا دي معنى كده إن هو عنده حساسية من القرصة دي أو سببت له مشكلة فلازم يروح المستشفى فعشان كده سبيكر 2 هيقول له so what happened ماذا حدث فهيقول له I had to go to a hospital أنا اضطريت إن أنا أذهب إلى المستشفى but as the nearest hospital was 200 kilometers away بما إني أول مستشفى على بعد 200 كيلو متر I had to go by a helicopter اضطريت إن أنا أذهب بواسطة المروحية اللي هي الطيارة هليكوبتر I stayed there for a week قعدت هناك لمدة أسبوع في المستشفى all alone بمفردي and then went back to the center ورجعت تاني بعدها للمركز ولمركز إنسان الغاب but as soon as I got back بمجرد ما رجعت I was ill كنت مرضت تاني ليه؟ one of the tourists واحد من السياح طبعا كل دي كوارث عمالة بتحصل له هو عمال بيعد في الكوارث اللي بتحصل له واحد من السياح was making the dinner هو اللي كان بيعمل العشاء that night في الليلة دي and he wasn't a good cook وما كانش طباخ جيد he didn't clean the fish properly ما نظفش السمك بطريقة صحيحة بطريقة سليمة and everybody was sick والجميع مرض كلهم مرضوا
I am staying at home this summer وأنا أمكث في البيت هذا الصيف. دي كانت نهاية جزئية الليسننج. تعالوا نشوف مع بعض الفوكابلري اللي عندنا في الدرس الأول والدرس الثاني. أول كلمة عندنا conservationist، الشخص المحافظ على البيئة. طيب conservationism الحفاظ على البيئة، زي tourism، تمام؟ فخلي بالنا من الجزئية دي. conservation دي الكلمة بقى نفسها اللي هي الحفاظ على البيئة. ecotourism السياحة البيئية. ecotourist سائح، وده من ضمن السياح اللي بيحافظوا على البيئة، هو بيحب يروح السياحة البيئية. endangered مهدد بالخطر. endanger يعرض للخطر كفعل يعني. endangerment التعرض للخطر، ده النون. environment البيئة. impact تأثير. isolated معزول. isolate يعزل، طبعا الماضي منها بإضافة الدي. lean معناها يميل. materials مواد خام. spicy يعني حار. sustainable يعني مستدام. sustainability يعني الاستدامة. swell up وقلنا الماضي منها بالإي دي. والتصريف الثالث swollen بمعنى يتورم. trek يترجل، المشي بصعوبة، قلنا لأن بنمشي ما بين الأشجار اللي موجودة في الغابة. unique دي صفة وبمعنى مميز أو فريد من نوعه. تعالوا مع بعض نكمل باقي الكلمات في السلايدز اللي جاية. along يعني بطول أو بمحاذاة زي ما احنا قلنا. avoid يتجنب. beach شاطئ. coast ساحل. coral reefs شعاب مرجانية. damage معنى يتلف أو تلف أو ضرر لو هي جت كاسم. design يصمم حاجة يعني. designer مصمم. destination جهة الوصول أو وجهة للسفر. develop يعني ينمي أو يطور. development تنمية أو تطوير. dive يغطس. diver غطاس. dragon لوحدها اللي هو بمعنى تنين. استكمل مع بعض. ecosystem نظام بيئي. educate يعني يعلم. education تعليم وده الاسم منها. exist يعني يوجد أو موجود لو أنا هستخدمها كصفة بقولها existed، لكن طبعا الماضي عادي من الفعل برضو بالإي fortunately لحسن الحظ. كلمة ADV أو الابريفيشن ده اختصار ل adverb يعني ظرف أو حال عشان نبقى عارفينها بشكل عام. giant يعني عملاق ودي صفة. ADJ يبقى adjective صفة يعني. hill تل أو هضبة. including the preposition حرف جر مشتملا على زي ما قلنا. island يعني جزيرة، الاس سايلنت يا جماعة. lemur يعني اللي هو الحيوان يشبه القرد، واحنا قلنا اللي هو قرد الليمور، وليها معنى تاني باللغة العربية زي ما هم كاتبينها كده الهوبر. limited يعني محدود أو محدد. limit يحدد as a verb. local معناها محلي. protection يعني حماية. protective واقي أو حامي. provide يمد أو يزود. rebuild يعني يعيد بناء. remote يعني بعيد as an adjective كصفة. safe يعني آمن. sand يعني رمال. souvenir هدية تذكارية. summarize يعني يلخص، طبعا لو شفتها مكتوبة بحرف الزد أو بحرف الزي عادي وصح ما فيهاش أي مشكلة. واحدة بريتش واحدة أمريكان. teach يعني يدرس. tourism سياحة. turtle سلحفاة. volunteer متطوع، طبعا ممكن استخدمها بمعنى يتطوع. تعالوا كده نشوف باقي الكلمات. natural طبيعي. path ممر أو طريق وده غالبا بيكون ضيق يعني. pink وردي اللون. protect يعني يحمي. voluntarist يعني سائح ولكنه من النوع اللي بيسافر ويقوم يعمل أعمال تطوعية خلال السفر بتاعه، لأن هي جاية من volunteer متطوع وتورست اللي هي سائح على بعضها بقى. voluntarist
يعني شخص يقوم بأعمال تطوعية خلال السفر. وول يعني سور أو حائط. وايلد لايف الحياة البرية. alone وحيد أو وحيدا، دي الكلمات اللي جت على listening بقى. annoyed يعني شخص منزعج أو متضايق. biologist عالم أحياء، لأن biology علم الأحياء. bite يعني يلدغ. book بمعنى يحجز، مش بمعنى كتاب لأنها كverb كفعل. center يعني مركز. cook يعني طباخ as a noun طبعا كاسم. disaster كارثة. ودrop بمعنى يسقط. طبعا يسقط يعني عن عمد شوية، تمام، يوقع يعني. نكمل مع بعض. feed بمعنى يطعم. fussy eater شخص صعب الإرضاء في الأكل، اللي احنا قلنا شخص منمق قوي في الأكل. guide مرشد سياحي. insects حشرات. luggage أمتعة السفر الشنط بقى وخلافه. internal flight يعني رحلة بتاعة طيران داخلية. mainly بشكل رئيسي أو أساسي. observe بمعنى يراقب. orangutan إنسان الغاب. pet حيوان أليف. properly بشكل جيد أو بشكل صحيح أو سليم. rainforests الغابات المطيرة. sound بمعنى يبدو، هنا مش بمعنى صوت لأنها هنا كفعل. spider اللي هو العنكبوت. تعال نشوف expressions, phrases and prepositions، حروف الجر وبعض التعبيرات اللغوية اللي موجودة عندي. environmentally friendly قلنا محافظ على البيئة أو صديق للبيئة. from all around the world من كل أنحاء العالم. at least على الأقل. catch a flight to يركب طائرة إلى أو يلحق بطائرة إلى، ده برضو معناها. do something different يقوم بعمل شيء مختلف. find out about يعني يكتشف عن أو يستكشف عن. get space back يعني يستعيد شيء ما، هنا بنحط الشيء ما اللي احنا بنستعيده. go back to يعود إلى. get to يصل إلى. go on holiday يذهب في أجازة أو في عطلة زي ما قلنا. نستكمل مع بعض في السلايد اللي جاية. introduce شخص ما to يعني يقدم شخص ما لفلان أو إلى شخص آخر. leaning out of يميل إلى الخارج من. make notes يدون ملاحظات. make dinner يجهز العشاء. manage to يتمكن من. trick into يترجل إلى أو يشق طريق بصعوبة من خلال شيء، يعني زي ما قلنا كده من خلال أشجار وقلناها تيجي معاها حرف الجر into. الكلام ده كله مهم طبعا عشان الاختيارات. make sure يؤكد. keep space safe يعني يبقي شيء ما آمنا، زي ما قلنا مثلا keep the center safe. keep the environment safe يعني يبقي على البيئة آمنة. الكلام ده كله صحيح، ما فيهوش أي مشكلة. for example على سبيل المثال advantages of مزايا لحاجة معينة. blow something off يعني يطير شيء ما، هنا بنحط الشيء اللي بيطير، ان انت طيرته مثلا بسبب الهواء او طار بسبب الهواء. فنقول مثلا the wind blew الماضي منها بقى طبعا بالاي blew off مثلا، او blew my hat off او blew off my hat اللي يريحك بقى. هتقول blew my hat off يبقى هنا حطيت الشيء، او blew off my hat طيرت القبعة بتاعتي يعني. disappear from يختفي من. educate someone about طبعا يعلم شخص ما عن شيء ما. famous for مشهور به. go diving يذهب للغطس أو يغطس يعني. give space to يعطي شيء ما إلى شخص ما مثلا. keep space as يحتفظ بحاجة معينة كإيه. impact on تأثير على بمعنى حرف الجر on. important for مهم لي. number of عدد من. stay in يبقى فيه. الكلام ده كله قلنا مهم في الاختيارات يا جماعة. words synonyms and antonyms الكلمات والمرادفات بتاعتها والمضاد بتاعها مهم جدا قوي، مهم جدا قوي ان انا احفظ الكلمات دي عشان هي دي اللي بتلخبط في الاختيارات. avoid معناها يتجنب، بتساوي avert معناها طبعا يتجنب برضو، ولكن العكس او المضاد هنا عندي face او seek يعني يواجه، فدي بيتجنب وده بيواجه الشيء. develop يعني يطور، ممكن promote، وعندي العكس
بتاعها decline. خلاص بقى احنا عرفنا، يبقى هنا الكلمة معناها المرادف وهنا المضاد عشان نقرأ على طول. exist remain vanish famous well known unknown fortunately luckily unfortunately unluckily giant colossal gigantic tiny minute isolated remote close near. الاتنين close بمعنى قريب و near بمعنى قريب، طبعا عكس كلمة معزول يعني بعيد اللي بتساويها كلمة remote قلنا برضو بعيد. limited restricted unrestricted natural normal ordinary abnormal extraordinary remote far away near close. طبعا خلي بالي remote isolated برضو نفس القصة، remote far away وهنا close و near. ماشي يا جماعة خلي بالكم. sustainable مستمر أو مستدام continual continuous temporary temporary يعني مؤقت unique مميز أو فريد حاجة فريدة من نوعها exceptional دي الكلمة اللي بتساويها normal أو ordinary يعني شيء عادي شيء طبيعي ما فيهوش أي مشكلة يعني مش حاجة مميزة أو فريدة يعني. تعالوا مع بعض نكمل الجزء اللي جاي. Notes on vocabulary ملاحظات على الكلمات والفروقات ما بين كلمة وكلمة وإزاي أقدر أفرق ما بينهم في الاختيارات. أولا كلمة beach اللي هي الشاطئ وده الجزء الرملي البلاجي يعني اللي على حافة البحر. على سبيل المثال بيقول لي by 9 o'clock the beach was already crowded with people. بحلول الساعة 9 الشاطئ أو قلنا البلاج يعني بالفعل كان مزدحم بالناس ودي جزء إن الناس بتقعد عليه وتحط الشماسي بتاعتها. Shore ده شاطئ البحر أو البحيرة. The boat was about a mile from the shore when the engine suddenly stopped. المركب كان على بعد ميل، الميل اللي هو أكثر من الكيلومتر تقريبا حوالي 1400 وحاجة كيلومتر أو 1500 حاجة كيلومتر سوري 1500 متر حوالي يعني 1500 متر وده الفرق ما بينه وما بين الكيلومتر. الكيلومتر 1000 متر بالظبط فده الفرق ما بين المايل اللي هو الميل والكيلومتر. يبقى الكيلومتر 1000 متر خلاص دي احنا عارفينها الميل حوالي 1500 أنا بقول حوالي. المهم يبقى المركب كانت على بعد ميل من الشاطئ بتاع البحر أو البحيرة عندما توقف المحرك فجأة. coast بقى معناها ساحل. Marina is located on the north coast of Egypt. مارينا موقعها أو تقع في شمال الساحل الشمالي يعني زي ما احنا بنقول لمصر. فنورث كوست هنا كوست معناها ساحل. طبعا the coast of the Red Sea مثلا يبقى ساحل البحر الأحمر عشان برضو نبقى عارفين إن احنا ممكن نستخدمها مع الساحل الشمالي ومع أي ساحل في أي دولة بشكل عام هو الخط اللي ما بين البلد وما بين المحيط أو ما بين البحر فده بنقول عليه بشكل كامل بقى مش متقسمة بقى شواطئ أو مش متقسمة بلاجات لا ده الخط كله الساحل كله اللي بيطل على البحر اللي بيطل على البحيرة اللي بيطل على المحيط. بانك معناها ضفة ودي تحديدا بتيجي مع النهر أو مع القناة فكلمة بانك هنا مش معناها مصرف اللي هو بنجيب منه الفلوس لا هنا بانك معناها ضفة أو خاصة طبعا بالنهر أو بالقناة زي قناة السويس مثلا. They walked home along the river bank. هما تمشوا إلى البيت بطول أو بمحاذاة ضفة النهر. ده معناها. تعالوا مع بعض نكمل باقي النوتس على الفوكابلري اللي عندنا. Souvenir, present, prize, reward. طيب souvenir معناها هدية تذكارية ودي أنت بتشتريها من مكان لما بتسافر له وترجع بيها تفتكر المكان ده. I bought a model of the Eiffel Tower as a souvenir of Paris. كهدية تذكارية لباريس. أهو أنا جبت مجسم لبرج إيفل كهدية تذكارية من باريس. أنا أحطه عندي بقى في النيش أحطه عندي على السفرة أحطه عندي في أي مكان المهم إن أنا أفتكر
زيارتي لباريس من خلال المجسم ده. لكن present معناها هدية، ودي بنستخدمها مع هدايا عيد الميلاد أو هدايا المناسبات، زي I gave her a very special present for her birthday. أنا اديتها هدية خاصة جدا بمناسبة عيد ميلادها أو لعيد ميلادها. برايز دي جائزة بتحصل عليها بسبب مثلا إنك عملت بحث علمي، تفوقت في رياضة معينة. Scientists from Oxford، العلماء من أكسفورد shared the Nobel Prize، تقاسموا جائزة نوبل for medicine للطب in 1945 في عام 1945. فدي جائزة نوبل على سبيل المثال. طيب أمال reward عبارة عن إيه؟ Some parents give their children، بعض الآباء بيدوا لأولادهم rewards، مكافآت for passing exams. يبقى هنا دي اسمها مكافأة على تخطيهم للاختبارات. يعني الآباء بيدوا لبعض الأطفال المكافآت على اجتيازهم للامتحانات. جميل. الفرق ما بين destination و location؟ طيب destination هي جهة الوصول أو المكان المقصود اللي أنت عايز تروح له، لكن اللوكيشن ده المكان بتاعك دلوقتي اللي أنت فيه. يبقى أنا حتى لما باجي أحجز كريم أو أوبر، أنت دلوقتي بتبقى في حاجة أنت قاعد فيها، مكان أنت قاعد فيه، ده اسمه لوكيشن. حدد لي اللوكيشن. طب وفي مكان أنت هتروح له اللي هو الديستنيشن. ده كده بشكل سريع يعني إيه لوكيشن وديستنيشن. طبعا بلس إن لوكيشن ممكن تيجي بمعنى مكان تصوير، هيصوروا مثلا فيلم معين او حاجه زي كده. فدي destination اهي. our luggage was checked all the way through to our final destination. يبقى الامتعه بتاعتنا تم فحصها طول الطريق، وكل مكان احنا بنروحه لغايه حتى الوجهه اللي احنا ذهبنا اليها. يعني مثلا حضرتك سافرت من مطار لمطار، سافرت من دوله لدوله لدوله لدوله، كل طول الطريق ده عمالين هم بيفحصوا طبعا من دخولك كل دوله، بيفحصوا الامتعه بتاعتك او الشنط بتاعتك. يبقى our luggage، الامتعه بتاعتنا was checked all the way through to our final destination، حتى الوجهه الاخيره بتاعتنا، حتى وصلنا الوجهه الاخيره بتاعتنا. لكن لوكيشن قلنا الموقع، ده المكان اللي انت متواجد فيه او موقع تصوير. What is the exact location of the ship؟ ما هو موقع السفينة الصحيح او بالظبط يعني exact. تمام. تعالوا كده نستكمل باقي النوتس. include، contain و consist بيعملوا مشكلة جامدة جدا. تعالوا نشوف. include يشمل او يتضمن بعض المكونات وليس كل المكونات. يبقى هيجي قبلها كل المكونات وبعدها الجزء. زي ايه؟ The room price includes breakfast. طيب يبقى كلمة include دي معناها يشمل أو يتضمن. ايه اللي جاي قبلها؟ الشيء الكامل اللي هو البرايس، السعر. يبقى the room price سعر الغرفة يشمل البريكفاست. طيب سعر الغرفة ده هو كل شيء، وجاي بعد includes بعض الأشياء اللي هو بيشملها اللي هي ايه؟ البريكفاست. لكن طبعا ان هم يغيروا لك الفرش مثلا، ان هم يغيروا لك الصابون والحاجات اللي جوه الحمام، كل ده يشمل السعر. فبالتالي بيجي قبل include الكل، ويجي بعدها الجزء من الحاجات اللي بيشملها الشيء اللي في الأول. كده فهمنا الفرق؟ طيب كلمة contain يحتوي على شيء بداخله. The thieves stole a purse، الحرامية سرقوا حقيبة، purse يعني حقيبة نسائية تحديدا، containing تحتوي على bank notes يعني فلوس، الورق، فلوس ورقية مش عملات معدنية مثلا. جميل. consist of يتكون من، وهنا انت بتجيب لي كل المكونات الأساسية. The buffet consisted of several different Indian dishes. buffet اللي هو البوفيه يعني. البوفيه اشتمل على أو اتكون من، خلينا نقول اتكون من several different Indian dishes، أطباق متعددة هندية مختلفة، أطباق متعددة مختلفة هندية. تمام؟ يعني أكلات، ده المقصود بأطباق هنا، أطباق يعني أكلات. طيب يبقى consist of يا جماعة معناها يتكون من، ودي فيها كل المكونات الأساسية. طيب special و private. special not general، ده معناها يعني شيء خاص من نوع خاص، شيء متميز. I chose a special place، أنا اخترت مكان خاص in the club في النادي for reading للقراءة. لكن private معناها خاص، ودي خاصة بالملكية يعني not public، مش حاجة عامة الناس كلها تستخدمها.
This is my private life. دي حياتي الخاصة. You have no right to interfere. أنت ما عندكش أي حق إنك تتدخل فيها. وده الفرق ما بين special و private. special حاجة من نوع خاص، حاجة مميزة، لكن private خاص بالملكية. تعالوا مع بعض لسه هنكمل باقي النوتس على الفوكابولري. طيب local, national, international. local معناها محلي، خاص بمنطقة محددة. علاء worked in the local newspaper before he traveled to the city. يبقى علاء اشتغل في الجريدة المحلية قبل ما يسافر للمدينة. national معناها قومي أو وطني، وده خاص بالبلد كلها. tourism helps to increase the national income of many countries. السياحة بتساعد في زيادة الدخل القومي للعديد من الدول. لكن كلمة international دولي، وده بين أكثر من دولة. The United Nations الأمم المتحدة is the most important international organization. هي أهم مؤسسة أو منظمة دولية، لأنها بين أكثر من دولة. في أكثر من دولة مشتركة في المنظمة دي اللي هي الأمم المتحدة The United Nations. alone و lonely. alone بمفرده أو منفردا، ودي صفة أو ظرف. He carried the luggage alone. هو شال الأمتعة بمفرده. lonely معناها وحيدا أو يشعر بالوحدة، ودي صفة. despite his friends على الرغم من أصدقائه he feels lonely. هو يشعر بالوحدة. واضحة وصريحة وسهلة. هنشوف بقية النوتس. arrive, get to reach. التلاتة أخدناهم على فكرة في تالتة إعدادي. arrive في منها arrive in و arrive at. arrive in يصل في مكان كبير أو إلى مكان كبير يعني. he arrived in Alexandria يبقى مدينة أو دولة. طيب أمال arrive at يصل إلى مكان صغير. جوه المدينة أو جوه مدينة اسكندرية دي في مطار، فأنا ممكن أقول he arrived at Alexandria airport. هو وصل إلى مطار الإسكندرية. يعني طبعا مقارنة ما بين المطار أو مساحة المطار ومساحة مدينة الإسكندرية، لا المطار صغير. تمام كده؟ أو أصغر يعني من المدينة، أصغر من البلد. يبقى أنت مثلا ممكن تقول لي he arrived in Egypt. هو وصل إلى مصر أو وصل للبلد، أي بلد أيا كانت. يبقى مدينة بلد. arrive in مكان صغير مقارنة طبعا بمساحة المدينة والبلد، فاحنا بنقول arrive at. when did they arrive؟ ممكن تيجي كمان من غير حرف جر أصلا. طيب reach plus an object يصل، وهنا بتيجي دي بدون حرف جر برضه. he reached the airport. هو وصل للمطار early yesterday. هو وصل للمطار مبكرا أمس. طيب get to بيصل إلى مكان صغير أو كبير، ما عندناش برضو أي مشكلة، ولكن get to دايما بيكون فيها صعوبة شوية في الوصول للمكان ده. They get to Cairo yesterday. هم وصلوا للقاهرة أمس، وبيكون فيها صعوبة شوية، وصلوا للقاهرة بصعوبة يعني. تمام؟ ده الفرق ما بينها وما بين reach يعني، أو ما بين حتى ما بينها وما بين arrive. get to يصل إلى مكان ولكن فيها صعوبة شوية. تعالوا مع بعض بما إن إحنا وصلنا للنقطة دي، تعالوا نشوف الاكسرسايزز اللي ممكن تيجي على الكلمات. Choose the correct answer from A, B, C or D. اختار الإجابة الصحيحة من A, B, C أو D. تعالوا كده نشوف. Number 1. There are many space animals in the world. يوجد حيوانات إيه يا ترى؟ إيه نوع الحيوانات دي في العالم؟ كثيرا من الحيوانات دي في العالم. Which we need to save. إحنا محتاجين إن إحنا نحفظهم. محتاجين إن إحنا نحافظ عليهم. Endangered ولا isolated ولا insulated ولا popular؟ طبعا popular مشهور. insulated معزول زي isolated برضو معزول. endangered في خطر. طبعا ما دام احنا محتاجين نحافظ عليهم يبقى في خطر هي الإجابة الصحيحة. Number 2. Space is the natural world around us. هو العالم الطبيعي اللي حوالينا. For example على سبيل المثال land الأرض، air الهواء، water المية، etc. يعني إلخ. in which people اللي فيه الناس، animals الحيوانات and the plants والنباتات live. ده تعريف، ده scientific term يا جماعة، ده تعريف كده في العلوم يعني، أكنه بيقول لي مصطلح. طيب إيه الشيء الطبيعي اللي حوالينا؟ إيه الطبيعة اللي حوالينا؟ الهواء والمية. يا ترى environment البيئة ولا conservation
ولا كورال ريف ولا ديستنيشن؟ طيب انت بتقول لي بقى الميه والهواء والارض اللي حواليها دي البيئه، ده تعريف البيئه environment، فالاجابه واضحه وصريحه. Number 3 space is the business of organizing holidays. هو عباره عن بيزنس التنظيم بتاع الرحلات to natural areas للاماكن الطبيعيه that are far away الاماكن البعيده التي تكون بعيده. ايه هو البيزنس يا جماعه اللي بيكون فيه تنظيم للرحلات او تنظيم للاجازات في الاماكن الطبيعيه البعيده؟ ايكو سيستم النظام البيئي، ولا توريزم السياحه عموما، ولا وايلد لايف الحياه البريه، ولا ايكو توريزم السياحه البيئيه؟ كده وضحت، السياحه البيئيه هي الاجابه الصحيحه. Number 4 a space is someone who works to protect animals, plants, etc. or to protect all the buildings. خلي بالك، هو شخص ما بيعمل ليحمي الحيوانات، نباتات، إلخ، أو إنه يحمي المباني القديمة. طيب ايكو تورست قلنا ده سائح، ولا فيزياترست يعني عالم فيزياء، ولا conservationist يعني الشخص اللي بيحمي البيئة، ولا psychiatrist عالم أو زي ما احنا بنقول طبيب نفسي، بلاش أقول عالم، هو طبيب نفسي. يبقى الإجابة كده وضحت وسهلة، conservationist هي الإجابة الصحيحة. conservationist هي الإجابة الصحيحة، الشخص المهتم واللي بيعتني بالبيئة. Number 5 the Komodo dragon قلنا الحيوان المشهور ده اللي عمل بيه رامز برنامج من البرامج بتاعته في رمضان، اللي هو التنين الكومودو. The Komodo dragon is a space to Indonesia. قلنا to Indonesia أو to Indonesia. It doesn't live anywhere else. لا يعيش في أي مكان آخر. خلي بالك حرف الجر to ده هيحدد حاجات كتير قوي. طيب عموما unique فريد، ولا special يعني خاص، ولا private برضو بمعنى خاص يعني ملكية خاصة، ولا giant اللي هي عملاق. طيب هو طبعا احنا عايزين نقول خاص بأندونيسيا، فانت كلمة خاص على طول يجي في دماغك special 2. هي غالبا special بيجي بعدها special 4 مش special 2، لكن unique 2 أو unique 2 هي دي الإجابة الصحيحة، اللي هي unique to someone أو unique to something، يعني ما بيعيش غير في المكان ده، خاص بإنه يعيش في المكان ده. فthe Komodo dragon is unique to Indonesia. تمام كده، هي دي الإجابة الصحيحة. تمام، تعالوا مع بعض نستكمل باقي أسئلة الاختيارات. Number 6 The explorers المستكشفين spent the day قضوا اليوم space through forests إن هم إيه من خلال الغابات and over mountains وأعلى الجبال وكمان من فوق الجبال. طيب diving يعني يغطسوا؟ لا طبعا مش هيجي مع الفورسز. trekking يترجلوا، ولا developing بيطوروا، ولا racing بيتسابقوا؟ أكيد طبعا قلنا فيها صعوبة شوية إن احنا نترجل، يبقى trekking هي الإجابة الصحيحة. The footballers لاعب كرة القدم أنكل، يبقى الأنكل اللي هي الكاحل بتاع لاعب كرة القدم has already started to بدأ بالفعل إيه up، عايز كلمة بيجي بعدها up as he was hit by another player لأنه خبط بلاعب آخر. طيب يبقى swallow يعني يبتلع، ولا swell وتيجي swell up احنا أخدناها في الدرس على فكرة. extend يعني يتمدد، ولا refresh؟ طيب انا عندي طبعا swell up معناها يتورم، وهو خبط في لعيب، والانكل اللي هي قلنا الكاحل بتاعه، يبقى هي الاجابه الصحيحه swell up، بدا الكاحل بتاعه يتورم بالفعل لانه خبط في لاعب اخر. كده الاجابه منطقيه. Number 8 during my first month here خلال اول شهر ليا هنا I felt terribly انا حسيت بشناعه. ايه اللي انا حسيت بيه بشناعه؟ as I lived alone لاني عشت لوحدي، يبقى I felt terribly damaged، ولا limited، ولا existed، ولا isolated؟ أنا حسيت بإني معزول بشكل شنيع. isolated كده هي الإجابة الصحيحة. Number 9 There will be an international meeting to discuss the environmental space of global warming. هيكون في اجتماع دولي عشان يتناقش فيه إيه البيئي للجلوبال وورمنج. جلوبال وورمنج يا جماعة الاحتباس الحراري، يبقى تأثيرات. انا شايف كده من الاختيارات، يعني من بعض معاني الاختيارات هتبقى
تأثير الجلوبال وورمنج اللي هو الاحتباس الحراري. طيب أو تأثيرات impacts ولا affections ولا results ولا destinations. طبعا واضح كده تأثيرات احنا واخدينها في الدرس ده بمعنى impacts هي الإجابة الصحيحة. طبعا destinations وجهات، results نتائج، affections معناها تأثيرات، ولكن affection شوية بتيجي مع الحاجات العاطفية، تأثير عاطفي، فعشان كده احنا اخترنا impacts. Number 10. We were late getting to the airport. كنا متأخرين في الوصول إلى المطار. But ولكن space our plane الطيارة بتاعتنا was delayed. كلمة delayed يعني اتأجلت. الطيارة بتاعتنا اتأجلت. Unfortunately لسوء الحظ الطيارة بتاعتنا اتأجلت. ولا unlikely، خلي بالك دي like، unlikely من غير المرجح أو من غير المحتمل. ولا fortunately لحسن الحظ. ولا unluckily، خلي بالك unluckily دي بتساوي unfortunately لسوء الحظ. يبقى unfortunately لسوء الحظ الطيارة اتأجلت، ولا برضو unluckily الطيارة اتأجلت لسوء الحظ. لكن دي unlikely، خلي بالك دي like فيها في النص like اللي هي من غير المرجح أو من غير المحتمل. طيب خلاص أنا عندي fortunately لحسن الحظ، طبعا احنا كنا رايحين متأخرين والحزن الحظ، ولكن لحسن الحظ الطيارة بتاعتنا اتأجلت، لأن لو ما كانتش اتأجلت ما كناش هنلحق. يبقى we were late احنا كنا متأخرين getting to the airport في الوصول للمطار، ولكن لحسن الحظ طيارتنا اتأجلت، لأن لو كنا رحنا وطيارتنا طلعت في الميعاد بتاعها ما كناش لحقناها. يبقى مش هينفع أقول لسوء الحظ ولكن لسوء الحظ طيارتنا اتأجلت، لا طبعا، لأن احنا late، خلي بالك دي اللي مخلياني أقول لحسن الحظ إن احنا رحنا متأخر. تمام كده؟ لكن لو رحنا بدري وطيارتنا اتأجلت كنا هقول لسوء الحظ طيارتنا اتأجلت، احنا رايحين بدري وانتظرنا وهننتظر زيادة، فده لسوء الحظ. لكن احنا رايحين متأخر ولكن لحسن الحظ طيارتنا اتأجلت، فعشان كده هنلحقها. تمام، تعالوا مع بعض نستكمل باقي الاختيارات. There was no shortage of building، ما كانش فيه أي قصور في building مبنى، حاجة هتبقى حاجة للمبنى أو للبناء يعني. From marbles الرخام، من الرخام to stone إلى الحجر and brick والطوب، يعني ما فيش أي تقصير من أي حاجة. دي احنا بنقول عليها building إيه يا جماعة الحاجات دي؟ contents ولا materials ولا elements ولا items؟ طبعا عناصر، الاتنين دول معناهم عناصر. materials معناها خامات، و contents معناها محتويات. لا طبعا أنا عايز materials، الإجابة صحيحة. Number 12. Be careful، احترس. The forest الغابة is full of giant snakes، مليئة بالتعابين الضخمة. And spiders والعناكب. The synonym of the word giant، عايز كلمة بتساوي synonym يعني مرادف لكلمة giant is tiny معناها صغير جدا على فكرة. minute نفس القصة. small برضو نفس القصة معناها صغير. ولا gigantic هي الإجابة الصحيحة، بتساوي كلمة giant. Number 13. Mariam placed her name on the list of space as she likes working for charities. مريم تركت اسمها أو وضعت اسمها في قائمة إيه لأنها بتحب تشتغل للأعمال الخيرية أو للمؤسسات الخيرية. يبقى list of volunteers ولا experts ولا professionals ولا veterans. طيب أنا عايز متطوعة في أسماء أو في قائمة المتطوعين. أنا عارف إن volunteers هي اللي معناها متطوعين، فهي الإجابة الصحيحة. A or an space is a reptile، هو حيوان زاحف that lives mainly اللي بيعيش بشكل رئيسي in water في المية and has a soft body جسمه ناعم covered by a hard shell مغطى بصدفة قوية جدا. خلاص مغطى بصدفة دي احنا عرفناها. orangutan إنسان الغاب، ولا دراجون التنين، ولا turtle السلحفاة، ولا سنيك الثعبان. طبعا كده وضحت جدا لأن أصلا مفيش هنا غير اتنين من الزواحف، التعبان والسلحفاة. اللي ليه هارد شيل هي السلحفاة، فتبقى إجابتي واضحة وصريحة. Number 15. Don't go near the edge، لا تذهب بالقرب من الحافة. It isn't space، هي لا تكون إيه. You may fall down the ground، ممكن تقع على الأرض. يبقى it isn't إيه لما تروحش الحافة. it isn't إيه هي لا تكون إيه. safe آمنة ولا fun ولا easy ولا harmful؟ أكيد طبعا هي لا تكون آمنة، أو موقف زي اللي أنت بتعمله ده it isn't safe.
ليس من الأمان أن تفعل شيء كذلك، لأن أنت you may fall down the ground، ممكن تقع على الأرض. تعالوا نكمل مع بعض باقي أسئلة الاختيارات. Number 16. I was climbing to the top. أنا كنت بتسلق لقمة of a hill، التل. When the wind blew، لما الرياح blew my hat، طيرت، عايز أقول بقى طيرت القبعة بتاعتي. احنا قلنا blow BLO ده المصدر، BLE ده الماضي. وانا قلت لكم على فكرة المثال واحنا بنقراها، قلتها لكم في الماضي، قلت the wind، والله قلتها بالظبط زي دي، the wind blew my hat. ايوه حرف الجر ايه بقى؟ on ولا of ولا off ولا out؟ انا عايز blew my hat off اللي هي دبل اف يا جماعه، دي بتتنطق off، لكن دي of دي بتتنطق v على فكره، بتتنطق v of، ده النطق الصحيح ليها. Number 17. My father asked me to space sure you lock the door behind you when you go out. بابايا طلب مني ان انا اتاكد ان انت اغلقت الباب خلفك عندما ذهبت للخارج. حلو، احنا ايه الفعل اللي بيجي مع sure؟ make sure ولا do sure ولا take sure ولا give sure؟ لا احنا بنستخدم make sure. مظبوط جدا. Number 18. Cycling، ركوب الدراجة يا جماعة is a very space friendly sport. هو رياضة ايه؟ رياضة ايه؟ صديقة لايه؟ I like it very much، بحبها جدا. طبعا ركوب الدراجة اللي حضرتك هتطلع غاز عادم يتسبب تلوث للبيئة ولا أي حاجة، يبقى أنا عايز أقول صديقة للبيئة. environment ولا environmentalist ولا environmental ولا environmentally؟ احنا أخدناها environmentally friendly، يعني صديق للبيئة، رياضة صديقة للبيئة. Number 19. The number space cars on our roads، عايز أقول عدد العربيات على الطرق بتاعتنا rose dramatically، ارتفع بشكل دراماتيكي. last year، دراماتيكي يعني بشكل محزن على فكرة، لأن طبعا السيارات بتسبب تلوث. المهم احنا مش عايزين نتكلم في التلوث ولا بشكل دراماتيكي، احنا عايزين نتكلم في عدد السيارات. the number of ولا the number in ولا the number with ولا the number by؟ احنا اخدناها the number of cars، عدد السيارات. Number 20. One of the many advantages، واحد من الفوائد الكتيرة قوي living in New York، للعيشة في نيويورك is that you can eat out، ان انت تقدر تاكل at almost any time، في اي وقت تقريبا of the day من اليوم. advantages with ولا advantages of ولا advantages from ولا advantages by؟ احنا واحد من مميزات العيشة، واحد من، يبقى انا عايز من مميزات عديدة، يبقى من هو حرف الجر of، وهي الإجابة الصحيحة. نكمل مع بعض باقي أسئلة الاختيارات. Lizards، السحالي are classified، صنفت as an species. على فكرة بنطق species أو species الاتنين صح. species يعني فصائل. because there are so few of them، يبقى بيقول لي في قليلين قوي منهم من السحالي، يبقى هم صنفوا على انهم في impact ولا specific ولا isolated ولا endangered، ان هم في خطر. طبعا هم في خطر لان انت بتقول لي اعداد قليلة جدا منهم، يبقى endangered. Number 22. He was a space on the bridge، هو كان بيعمل ايه على الكوبري؟ watching the boats go by، يشاهد المراكب بتمر عليه. يبقى developing ولا swelling ولا leaning ولا diving؟ انا عايز اقول كان ساند على الكوبري، يعني ساند على طرف طبعا او السور بتاع الكوبري، يبقى leaning on هي الإجابة الصحيحة. Try not to eat too much space food، حاول ما تاكلش من الطعام ده كتير. It is very harmful، هو ضار جدا، ولكن but tasty، لكنه لذيذ الطعم. يبقى ايه الطعم ده؟ spicy ولا healthy ولا flavorless؟ خلي بالك flavorless يعني ملوش طعم، ولا cool؟ جميل جدا. يبقى الطعام اللي tasty ولكنه مؤذي مش مفيد، يعني very harmful ضار جدا، هو اللي spicy. تمام. Number 24. All wood
used in our furniture كل الخشب اللي مستخدم في الأثاث بتاعنا اللي في البيت comes with a certificate جاي معاه شهادة saying بتقول it comes from space forests جاي من أي نوع من الغابات tiny ولا sustainable ولا tricky ولا fun. الكلمة الوحيدة اللي تنفع هنا وطبعا ده طبيعي جدا لأنه سؤال اختيارات هي sustainable وده نوع من الغابات اسمها الغابات المستدامة. يبقى الخشب كله جاي الأساس لأن الأساس جاي طبعا مصنوع من الخشب فبيقول لي إن كل الأساس اللي عندنا جاي معاه شهادة بتقول إنه جاي من غابات مستدامة. Number 25. As soon as she saw her father بمجرد ما شافت باباها in the airport في المطار she spaced her suitcases عملت إيه في الحقائب بتاعتها and ran towards him وجريت ناحيته. dropped أسقطت وقعت ولا fill يسقط ولا filled ملأت ولا dripped. كلمة drip معناها ينقط نقطت يعني. طيب هي يرمي عن قصد هي قصده يعني يبقى she dropped هي رمت. مش محدش يجي يقول لي fill معناها يسقط. فأنا عايز أقول يرمي وعن عمد يبقى dropped. She dropped her suitcases and ran towards him وجريت ناحيته. استكمل مع بعض باقي أسئلة الاختيارات. Number 26. My wife was spaced because I forgot to buy bread on my way home. زوجتي كانت إيه لأني أنا نسيت أشتري خبز عيش يعني في طريقي للبيت. طبعا كانت alone لوحدها ولا كانت سعيدة عشان أنا ما اشتريتش ولا annoyed كانت غضبانة ومتضايقة ولا كانت جعانة عشان أنا ما اشتريتش. لا طبعا هي كانت annoyed كانت متضايقة. Number 27. She has a degree هي عندها درجة علمية في إيه in A as she likes studying living things لأنها بتحب تدرس الأشياء الحية أو الكائنات الحية. Geology علم الجيولوجيا ولا biology علم الأحياء ولا anthropology علم الإنسان ولا sociology علم الاجتماع. طبعا كده الإجابة واضحة ما دام الأشياء الحية أو الكائنات الحية يبقى biology مظبوط. 24. If your child becomes interested in لو ابنك أو طفلك يعني أصبح مهتم بإيه encourage him or her شجعه أو شجعها on focus on bees إنه يركز على النحل. ليه النحل؟ They are not harmful النحل مش ضار. النحل ده نوع من أنواع إيه يا جماعة؟ animals الحيوانات ولا birds الطيور ولا reptiles الحيوانات الزاحفة ولا insects الحشرات؟ طبعا كده واضحة النحل من الحشرات. تمام. 29. He tried to space a flight to New York to attend the conference. هو حاول يركب طيارة لمدينة نيويورك عشان يحضر الكونفرنس. طيب يبقى try to A to catch ولا miss ولا ride ولا get off. طبعا يلحق بالطيارة احنا قلنا catch هي الإجابة الصحيحة. طيب number 30. رامي let me introduce you. رامي خليني أقدمك للمدير. يبقى space the manager عايز أقدمك للمدير. احنا قلنا يقدم شخص ما لشخص آخر introduce for ولا at ولا to ولا in introduce you to the manager. مظبوط جدا إجابة صحيحة. هنا بنكون وصلنا لنهاية حلقتنا. يا ريت ما ننساش لايك وشير وما نحرمش الغير. لايك وشير وما توقفش الخير. لو حضرتك أو حضرتك مش مشتركين في القناة يسعدنا انضمامكم واشتراككم في القناة. يا ريت كمان ما ننساش نفعل زر الجرس لأن مع تفعيل زر الجرس بيجيلك إشعار بكل حلقة جديدة بتنزل. لو حابب تبحث عن حلقاتنا السابقة على يوتيوب يا ريت تستخدم الكلمات دي في البحث بتاعك إيزي إنجليزي أولى ثانوي 2020 عشان نقدر نبحث عن الحلقات الجديدة يا جماعة. أتمنى يا رب إن أنا أكون قدرت أساعدكم. أتمنى يا رب إن أنا أكون فدتكم. كان معكم مستر طه البنا من قناة إيزي إنجليزي والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.